अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सबक नंबर 20 नूने कुतनी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। खैरुन इहबितू फखूरनिल्लज़ीना अलीमनिल्लज़ीन ثلاثة انتهوا فسقٌ اليوم بعض انظر متشابه انظروا برحمة ادخلوا مثلا القوم عزير بن خيران الله مبين اقتلوا شديد الذين كرماد اشتدت خبيثة اجتثت عيون ادخلوها منشورا اقرأ قرية استطعما عرضا الذين أعمالا الذين عدن التي خير اطمأن فتنة انقلب مصباح المصباح زجاجة الزجاجة خبيرا الذي نوحي المرسلين لوط المرسلين بعض القول نفورا استكبارا عليم الذي بزينة الكواكب مثلا الحمد مرتاب الذين شيئا اتخذها منيب ادخلوها عادا الأولى قدير الذي يومئذ المستقر طوى اذهب لمزة الذي أحد الله